السلام عليكم. ناس زمان قالوا كلام واعر يزعزع، اللي سمعوه ما يشفع ما يقنع. لا ثقة فيك الأيام، شحال من واحد كان اللور ورجعتيه لقدام. نوصيك حضي راسك لا تبهدل، راه اللي راكب لا بده ما ينزل، واللي سمين لا بده ما يهزل، واللي في العز لا بده ما يدل. لا تسب لا تنعل، راه كل شي عنده حل. الوقت قهار والزمان غدار، ونهار على نهار هاد الزمان في العمر شاقور ومنشار. عيش ليام وجول وزل الكلام عاد قول، دمر وجمع وما تخلي حتى فم عليك محلول. خالط من الناس الراجل إلا غاب ماله تحضر أعماله، وخالط من النساء القليل جمالها، يدور الزمان تفديك بدمها ومالها. هذا وقت مزروب، الغالب يرجع فيه مغلوب، كتر فيه الغدر وكتر فيه الكذوب، والحق صار على وجهه مكبوب. السبع ما عاد مرهوب، والديب في زمانه يحكم محبوب. الراجل اليوم تحقر ولا مغلوب، والمرأة خرجت تفتش على المكتوب، واللي تكتب تكتب والمكتوب ما عليه هروب. هذا جيل مجلجل ياكل الكسرة بلا منجل، جيل قيمش ما يستحي ما يرمش، جيل حار مثل الفلفلة ومر مثل الدفلة، ياكل ما يشبع نصحو ما يسمع. بغي تسلم سد الفم، الفساد عم وبرد الدم، كثر الظلم واللي تكلم يندم. نزلت وجوه الخير طلعت وجوه الغيار، لا حيا لا حشمة بقات لا لي يقدر الناس الكبار. في الحديث قصة وفي السكات مرارة، في القلب غصة وفي الكلام خسارة. شحال من غصايص في القلوب ندسات، من غير الله ما حد عالم بيها. وشحال من نفوس تقهرات، كون ما صبر ما نرضاو بيها. سولتها ولدك شنو دار، نهدات وقالت ولدتو قد الفار، كبر ولا لي نار، زوج ولا لي جار، ما باغيه منو دابا غير التقار. جاوبتها بكلام العقال، الولد اللي ما يدير العز لمو ما كاين شي منو. ابتسمت وقالت ولدي ولدي اسيمو، ما حد كلمة امي خارجة من فمو. داك زمان وهذا زمان، زمان بنادم قيمتو باش عامل راسو، واليوم قيمتو غير في الباسو. زمان دير الخير ونساه، اليوم دير الخير وتصور معاه. زمان كان الزواج مسؤولية، اليوم الزواج خدم ورالية. زمان المحبة كانت في القلوب، اليوم المحبة ولات في الجيوب. زمان كنا متجملين القلوب صافية والحب ماليها، واليوم أصبحنا متفرقين القلوب مدمرة والحسد عاميها. المشرد إلى قرأ لا تهجيه، بيدو القلم والدواية، اللي ما عنده ساس لا توصيه، وما تفيد معاه وصايا. إلى تطعم طعم ولد الطير، ما تطعم ولد الحدايا. إلى تعمل عمل الخير، في الرجال ترد لك كفاية، ورد بالك من غير الطير. مولات الخرص والخلقال والمرايا، قد ما تدير فيها من خير، تخلي وليداتك للهم عرايا. قالوا ناس الحشمة والنية، ما تشرب أتاي حتى توجد الحطب، وما تخطب غير بنت الحسب والنسب. نوصيك ما تجري ورا الدنيا خويا، ما تدي غير ما الله قدر وكتب. بغات تعطيك كل شي يجمع ويجيب لك، ما بغات شي تعيا ما تدمر والدين لاصق فيك.
لقمة حلال ولا قنطار حرام، تدخل الجنة ما تدخل جهنم. العمل عبادة في الإسلام، والنمل تشهر به، قالها خير الأنام يا الناس صليوا عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا وحبيبنا محمد. ناس زمان مروا بأزمات اقتصادية وصحية تمثلت في الجفاف والمجاعات والأوبئة، وكان سلاحهم الاعتزال والالتزام بالنظافة العامة والإكثار من الأدعية، ليس في بلد المسلمين فقط بل في سائر بقاع المعمور. وهذا دعاء لرفع الكرب، يا رب يا الله يا من له نور لا ينطفئ، واسم لا ينسى، وباب لا يغلق، وستر لا يهتك، وملك لا يفنى، نسألك ونتوسل إليك يا رب العالمين. نتوسل إليك أن تحفظ بلادنا وسائر بلاد المعمور، فنحن كلنا من خلقك، وأن تكشف عنا السوء والوباء، وأن تجعل لنا فرجا ومخرجا، وشفاء من الغموم والبلاء والوباء والعناء، ومن جميع الأمراض والآفات والعاهات في الدنيا والآخرة. اللهم اصرف عنا هذا الوباء وقنا شر الداء، ونجنا واحفظنا بحفظك يا لطيف يا خبير، إنك على كل شيء قدير. آمين، والحمد لله رب العالمين.